السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جينا نأسيو نيو هولاند اللي تعرفها، اللي هي شركة كبيرة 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 ديال التراكتورات. كاينة نيو هولاند اغريكولتور، يعني نيو هولاند ديال الفلاحة، وكاينة نيو هولاند كونستركسيون ولا كونستراكشن اللي هي ديال الآليات ديال البناء. دونك هذه نيو هولاند شركة عريقة في مجال ديال الجرارات ديال الآليات الفلاحية وآليات البناء، اللي حاليا تابعة أو لا ممتلكاها الشركة الإيطالية سيني اش اندستريال. دونك كما قلنا سيني اش اندستريال هي اللي ممتلكة هاد الشركة ديال نيو هولاند اللي هي إيطالية كذلك كما قلنا، اللي كانت تابعة الفيات ولكن باقا تابعة الفيات، ولكن داروا الشركة بوحدهم اللي جمعوا فيها المواد ديال الفلاحة وديال البناء وديال الطوبيسات وديال الكيران بحال ايفيكو باس. دونك هذه هي الشركة ديال نيو هولاند، كما قلنا شركة أمريكية ولكن ممتلكاها سيناش الشركة الإيطالية. دونك كما قلنا هذا عندنا تراكتور ديال نيو هولاند تي دي 40 اف، تي دي 40 اف كما تشوفوا نيو هولاند. مازوت، خلاص لي تراكتور مازوت او ديزل، فيه 4 ديال لي سيلندر، 4 ديال لي سيلندر و 88 ديال الخيل. هذه البويسونس نورمال ديالو، شوفوا فيه 88 ديال الخيل. بالنسبه للتيب ريفرواديزمون او لا نظام التبريد، فيه بالزيت ماشي بالريح، فيه نظام التبريد بالزيت اللي هو كما تنقولوا نظام بالزيت. لونغل دو براكاج او لا باش تقلب التراكتور من هنا لهنا تحتاج 45 درجه اللي هي زوينه. بالنسبه للكاباسيتي باش الروتولات يخدموا تقريبا عندك 1780 كيلو، وكذلك الكاباسيتي ماكسيمال دو رولوفاج اريير او روتول هي 3000 كيلو. دونك هو هذا نيو هولاند ديالنا تي دي 40 اف اللي كما قلنا تيجي ب 88 ديال الخيل، 4 ديال لي سيلندر 3 تيير. دونك تيجر حتى ل 3000 كيلو ملور، و الريتولات تقريبا تيجر مرور 1780 كيلو. دونك كان هذا هو نيو هولاند. كما تنشوفوا الفار اريير ديالو، الفار افون ديالو، لو لوغو نيو هولاند، لي بنو فيهم الكراكوطاج قدام، مرور كذلك. دا لاغيير ديالو، دونك نطلعو نشوفو كي داير تي دي 40. بالنسبة للسياج، لو سياج كوندكتور ديالك جاي زامورتيسور، دونك فولون اسيستي افيك لو لوغو نيو هولاند. هو هذا طابلو دو بور. بالنسبة تيجي لوفيي دو فيتاس 4 ديال السرعات عندك، والخفيف كذلك. هذا الخفيف وهذا لي رابور لينك، 4 ديال لي رابور.
كما قلنا عندك الضو ديالك كي دير تخدمو. دونك تشوفو كولور هو هذا كونتاكت ديالو. دونك هذا هو طابلو دبور، عندك الضو، عندك تيافيشي لك كلشي. دونك نشوفو لي لومب ديالنا. دونك وهذا الضو كي تيبان. نيو هولاند تي دي 4040 اف كما قلنا. شفنا لو طابلو فور، هذا هو لو سياج ديالك فريمون كونفورتابل بالنسبه. وما عارفين بان راه لو تراكتور راه سي راه واحد اوتيليتي بروفيسيونيل. دونك داكشي باش عطاوك ان بتي بو دو كونفور بالنسبه لي سياج. دونك اللي بغا فيكم، هذه معلومه مهمه، اللي بغا فيكم يقتني تراكتور، اي تراكتور كان، المهم هذا نيو هولاند تي دي 4040 اف 4040 اف، خصو يقدم اول خطوه، خصو يقدم طلب الاستفاده من الاعانه الفلاحيه من الدوله عن طريق واحد الشباك الوحيد اللي سميتو المديريه الاقليميه للفلاحه. دونك شروط الاستفاده من الاعانه الممنوحه من طرف الدوله، يعني الدوله تتساعدك، تتعاونك بواحد القسط من اللي تيوصل حتى ل 30% من ثمن ديال التراكتور، تتعاونك. الشرط او الشروط اللي خصها توفر فيك هو توفر على قطعه ارضيه فلاحيه. دونك خص تكون عندك قطعه ارضيه فلاحيه، هو الشرط الاول. والاخير، والقيمه ديال الاعانه كما قلنا هي 30% من ثمن الجرار. والسقف ديال اولا تنقولوا الليميت ديال الاعانه اللي تتعاونك بها الدوله باش تشري تراكتور هي 80,000 درهم او 8 ديال مليون او 8000 دولار بالنسبه للناس اللي مهتمين. دونك هذه معلومات عطيتها لكم موجزه بالنسبه للناس اللي باغا تشري تراكتور، اللي خصها كما قلت لكم دير طلب ديال من الاستعانه من الاعانه الفلاحيه من الدوله بالمديريه الاقليميه للفلاحه. وشروط الاستفاده هي خص تكون عندك ارض فلاحيه، خص تكون عندك ارض بغيتي تخدم بها بالتراكتور. دونك هذا هو كان تي دي 4040 اف. دابا نشوفوا تي دي 80. دونك تي دي 80 سيدي تيجينا بهذا الشكل هذا. عندك اوبسيون باش تزيد كرابوطاج، دونك هادو دي بنو عاديين. تي دي 80 من نيو هولاند، موتوريزاسيون ديالو هادي لاجوج، الفلتر كذلك. وهاد لاجوج راه فيها تتبين لك المينيموم والماكسيموم ديال المازوت اللي عندك. سينيال ديك كروشي الا بغيتي تطلع ولا تنزل. لي بنو زاريير هكا دايرين. هذا هو لاغيير ديال لو تراكتور، تيجي بواحد السقف. الا بغيتي تجر شي حاجه من اللور، المهم الناس ديال الفلاحه غادي يعرفوا شنو الحوايج اللي غادي يحتاجوه. وانا على يقين بان هاد نيو هولاند، هاد التراكتور غادي يكون يعطيهم كل شيء اكثر من ما تيحتاجوا في الحياه اليوميه ديالهم مع التراكتور. دونك تيجي بواحد السقف كذلك. وهاد السقف فيه اوكا والله يسر الا تقلب التراكتور ما تتقاش انت. كما تنشوفوا واحد لونغل هنا ديال الحديد، وهاد الحديد قاصح بزاف ما تيتلواش باش يحميك انت. دونك هذا تي دي 80. لي سينيال كما قلنا ديك كروشي باش تنزل وتهبط.
ودابا نشوفوا كي داير الطابلو بور ديالو. دونك هذا هو الطابلو بور ديالك. ليكوي ديال ليسونس ديال الحراره. بالنسبه لو فولون اسيستي تيجيك بلو لوغو نيو هولاند. ليشابمون ديال المازوت. لي ريتروفيزور. دونك تي دي 80 كبير صراحة على التي دي 40 وغادي نمشيو نصورو حتى لو تراكتور نيو هولاند. دونك تتم هذا الفيديو كما شفنا تي دي 80 و تي 40 غادي نشوفو تي 75. دونك هاد ثلاثة وكاين واحد اخر ليه تا هو غادي نشوفوه. هي سي لا ميم فامي ديال نيو هولاند ديال لا فامي تي. دونك هذا فيه توربو كما تشوفوه، كرابوطاج القدام، دي بنو غوديير، والله كذلك غوديير. دونك كما تنعرفوا هاد لي تراكتور ديال نيو هولاند كما قلت لكم هما واحد المجموعه او جروب سميتو سي ان اش اندستريال اللي تابع الشركه الام ديالو اللي هي فيات كرايزلر. دونك هادي اون مارك امريكان مي دابا ممتلكها واحد مجموعه سميتها سي ان اش اندستريال ايطاليه كذلك اللي تابعه لفيات. دونك كما تشوفوا هادو هما لي فار افون ديالو. لو لوغو نيو هولاند، كرابوطاج عندك القدام، ديال الموتوريزاسيون ديالو، لو سياج تيجي بواحد السقف، لي فيتاس، فولون فيه اسيستي. دونك هذيك لي تراكتور ديال نيو هولاند راه دي تراكتور بويسون. دونك تراكتور بويسون سا فو دير عنده واحد موتوريزاسيون اللي زوينه بزاف اللي قويه، و نيو هولاند راه معروفه عالميا، روبوست بزاف يعني تيصبر، ماشي ان تراكتور جوتابل مي تراكتور اللي تكسبو واللي يصبر لك بزاف. في واحد لوك استيتيك assurant une meilleure fiabilité وفيه un plus grand confort بالنسبة للسياج ديالك. ما تياكلش والو، ما تياكل والو، كونسوماسيون ديال الكاربيرون نازله بزاف، ما تياكلش المازوت، وليزيميسيون بالنسبه للتلوث ما تيلوثش كذلك. كاينين دو زومبرياج دوبل ديسك سيراميتاليك وفيه دي كوموند سيباري. دونك هادي الموتوريزاسيون اللي فيه هي لا نوفيل جينيراسيون ديال الموتورات ايفيكو اللي كذلك ايفيكو مصنع ديال الشاحنات ايطالي حتى هو اللي تابع لهم نفس المجموعه حتى هي نيو هولاند. وهاد المحرك ديال ايفيكو الجديد هو نوفيل جينيراسيون سميتو تيير 3. فيه بزاف، يعطيك بزاف لا ماكسيموم دي بيرفورمانس. دونك هو هذا كان تي 75 من نيو هولاند كما شفنا دوبل تراكتور لابا. دونك هذا هو تي 75 وغادي نمشيو نشوفو لو ديرنيير تراكتور. دونك لو ديرنيير تراكتور ديالنا هو تي دي 5 90. دونك
هاد تي دي 590 فيه 88 ديال الخيل، 88 ديال الشوفو الخيل، لو ريجيم 2300، الكوبل تيوصل حتى 356. دونك هذا هو تي دي 95 نفس الشركة نيو هولاند اللي هي الشركة ديال لي تراكتور، واللي هنا تنهضروا على لا فامي تي دي كذلك. دونك لو لوغو نيو هولاند، لي فاريا عندك افون. بالنسبة للموتوريزاسيون توربو انتركولر، تشوفوا نيو هولاند. بالنسبة لي بنو كاين كرابوطاج فيهم، بنو زاريير، سينيال، تيجي بواحد بولا ديال السينيال باش تكون غادي في الطريق حتى تعطي الضوء في الطريق في الليل. تجيب دي فو زاريير بحال هاد الشكل هذا. بالنسبة تراكسيون اغيير الا بغيتي تجر معاك شي حاجة، دونك هذا هو نيو هولاند كما شفتوا معنا تي دي 590. دونك هذه هي لا فامي نيو هولاند، حاليا موجود في اوتو هول 2 امكناس. ما عليكم الا اتصلوا مسيو حسن بزايد اللي هو غادي يعطيكم معلومات كبيره بزاف عن لا فامي نيو هولاند تي دي واللي هي بزاف. بالنسبه لاوتو هول نيو هولاند تضع رهن اشارتكم، يعني بالنسبه لا لي كونسي كوميرسيو ديالها ولا لي زاجون اتاشي، هما تيعاونوكم باش تحددوا لو تيب ديال التراكتور ولا النوع ديال الجرار اللي بغيتو تشريوه واش صالح لك ولا لا. مثلا تيعطيك نصيحه، تيدير معك دراسه تقنيه على حسب الارض الفلاحيه اللي عندك، وإن تراكتور يصلح لها، لان التراكتورات كاين اللي فيهم 80 خيل 90 خيل. دونك الا كانت عندك ارض صغيره ما عندكلاش دي ديال 90 دي ديال 80، او الا كانت عندك ارض كبيره دي ديال 90 فما فوق. و بالنسبه للناحيه ديال المنطقه كذلك، واش هبطه واش طلعه واش هضبه واش جبل واش الارض فيها التراب، يعني الا كانت فيها الارض تراب مثلا تدي دي بنو اللي فيهم الكرابوطاج بحال هادو اللي تنشوفوا هنا بحال هذا، باش البنو ما يزلقلكش في الغيس والتراب. دونك وهذا يمكن لك ديه في الارض اللي حرشه مثلا، ما تخافش كاع تزلق، تدي هاد التيب هذا ديال لي بنو. دونك هذه هي لا ديفيرونس ما بين هاد التيب هذا وهاد التيب هذا. وعند اوتو هول بارتو في المغرب كاين توجور تقنيين اللي غادي يوجهوكم واللي غادي يساعدوكم في اختيار جرار مناسب لكم. دونك نخلي لكم النيميرو ديال اوتو هول مكناس 2، نخلي لكم الادريس والنمره ديال مسيو الحسن مزايد، باش هو اللي مكلف بنيو هولاند اون اوتو هول مكناس 2. واللي فيكم بغى معلومات اكثر ما عليه غير اللي عيط النيميرو ديالو ومرحبا بكم. دونك هذا هو كان نيو هولاند دي تراكتور جرارات نيو هولاند اللي كما شفتوا لا فامي ديالهم. دونك نخليكم دابا ما تنساوش تابوناو تلايكيو تكومونتيو، اي معلومه بغيتوها ما عليكم الا تكتبوا لي كومونتير او لا تتصلوا بمسيو الحسن مزايد اللي هو مكلف هو اجون كوميرسيال، اجون اتاشي كوميرسيال في اوتو هول 2 امكناس. ما عليكم الا تتصلوا به، هو غادي يفيدكم جميع المعلومات المتاحه عنده. شكرا بزاف على حسن المتابعه والى اللقاء. شكرا.